السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. أما بعد، لماذا يريد اليهود القدس؟ ما هي أو ما هو معتقد اليهود تجاه القدس؟ ألا ولماذا يساند النصارى اليهود في احتلالهم للقدس؟ وما علاقة اليهود بالنصارى؟ أليس اليهود هم من قتلوا عيسى، وعيسى عند النصارى هو ابن الله أو الله أو ثالث ثلاثة على الله عما يقولون علوا كبيرا؟ هذا ما سنتعرف عليه اليوم، فتابع الفيديو إلى النهاية. وإذا لم تكن مشتركا في القناة أرجو منك أن تشترك في القناة حتى يصلك كل جديد. والآن نبدأ على بركة الله. فأقدم اسم للقدس هو يبوس، نسبة إلى اليبوسيين الذين نزحوا من شبه الجزيرة العربية هروبا من القحط والجفاف، وكان ذلك سنة 3000 قبل الميلاد. أول من سكن القدس هو يبوس، ولذلك سميت باسمهم. ثم هناك أسماء كثيرة للقدس، منها مثلا أورسليم، وتعني مدينة السلام، ويحرفونها إلى كلمة أورشليم. وكذلك لها اسم آخر وهو إيليا، وهو الاسم الذي كتبه عمر رضي الله عنه عندما فتح بيت المقدس، أي كتبه في العهد العمري التي كتبها للنصارى. ثم بعد الفتح الإسلامي سميت بالقدس أو الأرض المباركة. ففي سنة 721 بنى سليمان عليه السلام الهيكل، بنى المسجد الأقصى، أو ما يسمى عند اليهود بهيكل سليمان. ثم بعد سليمان توارثه يعني الذين جاءوا بعده، ولنركز يجب أنهم كانوا مسلمين، يعني لأن جميع الأنبياء منذ آدم إلى النبي صلى الله عليه وسلم كانوا يدعون إلى دين واحد، وإلى عبادة رب واحد، وإلى الإيمان بجميع الأنبياء والرسل. فلما جاء بعد سليمان كانت اليهود قد فسدت في القدس، فسدت في الهيكل ما يسمونه هيكل. سلط الله عليهم رجل اسمه نبوخذ نصر، فدمر القدس وشتت اليهود ومزقهم في البلاد، وذلك سنة 618 قبل الميلاد. وعندما دمرهم نبوخذ نصر سنة 618 تفرقوا في البلاد. وفي سنة 538 قبل الميلاد بدأ اليهود يرجعون إلى القدس ويسكنون مع العرب الذين كانوا في القدس. وعندما بعث إليهم عيسى عليه السلام كادوا له عن طريق الرومان، فنحن نعلم والقرآن يخبرنا أن منذ ولادته اتهموه أنه ابن زنا تعالى الله عما يقولون علوا كبيرا، فكادوا له فلم يؤمن به إلا القلة القليلة، فكادوا له عن طريق الرومان الذين كانوا يحكمون تلك المنطقة وجوانبها، فكادوا له فنجاه الله سبحانه وتعالى ورفعه إليه. سنة 70 للميلاد سلط الله عليهم أحد ملوك الرومان واسمه تايتوس، فدمر وأحرق المسجد، فدمر الهيكل، يعني ما يسمونه عندهم هيكل، أي المسجد الأقصى، فدمره تدميرا. ثم بعد ذلك أعيد بناؤه. وفي سنة كذلك 135 للميلاد سلط الله عليهم، لأنهم في كل مرة يفسدون ويأتون بالفواحش أمام بعضهم البعض في القدس،
فيسلط الله عليهم من يذيقهم الويلات. ففي سنة 135 سلط الله عليهم ناينوس، وهو كذلك أحد ملوك الرومان، وهو الذي سوى المسجد الأقصى بالأرض، يعني سواه بالأرض. فمنذ ذلك اليوم، يعني هذا معتقدهم، فمنذ ذلك اليوم لم تقم للهيكل قائمة. وهذا كما سيأتي. ثم بعد ذلك لما بعث النبي صلى الله عليه وسلم كان شغفه أن يفتح القدس، وكانت أول معركة وقعت بين المسلمين والرومان الذين كانوا يحكمون القدس كانت هي معركة مؤتة. ثم بعد ذلك ما زالت الأحداث تجري وتقع حتى مات النبي صلى الله عليه وسلم. ثم جاء بعده أبو بكر رضي الله عنه، وكان هو أيضا بدوره يفتح القدس، يعني لأن يعني كذلك هذا فتح بيت المقدس كان من علامات الساعة، لأن النبي صلى الله عليه وسلم أخبر في حديث مالك بن عوف أنه قال: أعدد 6 بين يدي الساعة موتي ثم فتح بيت المقدس. وهذا كذلك يعتبر من معجزات النبي صلى الله عليه وسلم. ثم أبو بكر رضي الله عنه ففتح يعني جوانب العراق حتى كاد أن يفتحها، ثم توفي رضي الله عنه. ثم جاء بعده عمر رضي الله عنه وأتم ما بدأه النبي صلى الله عليه وسلم وما أتمه عمر، ففتح البيت المقدس سنة 16 للهجرة بقيادة أبو عبيدة رضي الله عنه وعمر بن الخطاب رضي الله عنهم جميعا. فلما فتحها كتب العهد العمري للنصارى، وهي التي أمنهم فيها على أموالهم وأنفسهم وألا تهدم كنائسهم، يعني وأحسن إليهم ونهى عن أن يلطم نصراني بلطمة. المهم، ثم بعد ذلك بعد عمر استمر حكم المسلمين لها الدولة الأموية والدولة حتى جاءت الدولة العباسية فحكمها الفاطميون الشيعة. فلما حكمها الفاطميون الشيعة كانوا لا يبالون بالمسجد الأقصى ولم يكونوا يهتمون به كما يفعلون يعني على المسلمون أهل السنة. ففي سنة 492 دخلها النصارى مرة أخرى، دخلها النصارى سنة 492 بقيادة ديمون. فلما دخلها ديمون قتل المسلمين، وقد ورد في الكتب التاريخية أنه قتل 70,000 وقيل 65,000 مسلم، يعني فقتلهم وبدأ يمشي على جثثهم. وقيل أن الدماء قد وصلت إلى ركب الفرس، يعني وصلت إلى الركب من دماء المسلمين. وهذا قارنه بين ما فعله عمر رضي الله عنه لما فتحها وبين ما فعله النصارى. ثم بعد ذلك استمر حكم النصارى لها، استمر حتى سنة 583 لما جاء صلاح الدين رحمه الله ورضي عنه، فوقعت معركة حطين ثم فانتصر فيها فعاد المسجد الأقصى إلى المسلمين. وهكذا استمر في حكم المسلمين، ثم في دولة المماليك. ثم بعد ذلك لما سقطت دولة المماليك جاءت الدولة العثمانية، فبقي المسجد الأقصى. وقد حاول الصليبيون المرة والمرة أن يسيطروا كذلك على المسجد الأقصى، فلم يستطيعوا حتى كانت الحرب العالمية الأولى سنة 1914. فلما هزمت الدولة العثمانية لما هزمت جاءت بريطانيا، وبريطانيا يعني لما كانت يعني تقريبا منذ 1900 وبريطانيا هي التي تحكم، يعني فلما ضعفت الدولة العثمانية، لما ضعف المسلمون بدأ النصارى يصبحون أقوياء من جديد. المهم أن اليهود هم النصارى ومذهبهم البروتستانت، والنصارى يوجد فيه 3 مذاهب: البروتستانت والأرثوذكس والكاثوليك. فالكاثوليك والأرثوذكس فهؤلاء يعني يكرهون اليهود أو لا يحبونهم أو يتمنون مساعدتهم إلا لمصلحتهم. لكن المذهب البروتستانتي هذا هو الذي يعتبرون أنفسهم له منة على اليهود، يعني يجب أن يساعدوا اليهود. ثم بعد ذلك
في سنة 1917 أصدر وعد بلفور إلى اليهود بأن يعطي لهم، يعني القدس أن تصبح ملكا لهم، وأن يسمح لهم بأن يهاجروا إليها. فبدأ اليهود يهاجرون من كل مكان، يعني من كل مكان في العالم بدأوا يجتمعون في القدس. وهذا والله تصديقا لقوله تعالى: فإذا جاء وعد الآخرة جئنا بكم لفيفا، أي جمعناكم في مكان واحد، جئنا بكم لفيفا. المهم أنهم بدأ يجتمعون في القدس حتى سنة 1948. هنا لما انتصرت اليهود، يعني بقيادة أنهم أمريكا هي التي تساعدها، ثم بعد ذلك لما انتصرت هنا أعلنوا أن دولة إسرائيل هي القدس. ثم في سنة 1967 هنا أعلنوا أن فلسطين أو القدس هي عاصمة إسرائيل. هنا نسأل: لماذا يساعد النصارى اليهود؟ وما علاقة اليهود بالقدس؟ ولماذا يصرون كل هذا الإصرار أن يحكموا القدس؟ ولماذا وما هو هذا الهيكل؟ يعني في اعتقادهم. ولماذا يساعد النصارى اليهود؟ ما السبب؟ أليس اليهود هم من قتلوا عيسى، وعيسى عند النصارى هو ابن الله أو الله وثالث ثلاثة؟ فنجد أن اليهود في اعتقادهم، هم يعتقدون في اعتقادهم أن الهيكل يجب أن يبنى. وماذا بعد بناء الهيكل؟ يقولون أنه عندما نبني الهيكل سيخرج المسيح الدجال الذي بواسطته سنحكم العالم، يعني سنحكم جميع العالم إذا خرج المسيح الدجال. ثم النصارى ما علاقتهم بهذا؟ النصارى يقولون: نحن سنجعل اليهود قنطرة نعبر إليهم إلى ما نريد. والنصارى يريدون أنهم يعلمون أنه عندما يخرج المسيح الدجال سيتبعه نزول عيسى بن مريم، أو خروج أو إتيان عيسى بن مريم، وأنه سينزل. فعندما ينزل عيسى سيقتل الدجال، والدجال سيموت، وهنا سيحكمون. النصارى يقولون أيضا: نحن سنحكم العالم بواسطة عيسى. يعني هذا هو اعتقادهم. ولهذا تجد بريطانيا وأمريكا وكل الدول المسيحية تساعد اليهود في إنشاء وطن قومي لهم في القدس. فنسأل الله سبحانه وتعالى أن ينصر إخواننا في كل مكان، في فلسطين وفي غزة وفي جميع الأرض، في جميع الدول الإسلامية. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يجمع شملهم، وأن يشتت أعداءهم، وأن يدمر المنافقين الذين يسعون إلى تفرقة المسلمين، وأن يشتت اليهود. هذا ما أعلم، الله أعلى وأعلم، ونسبة العلم إليه أسلم. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.